اهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، ما زلنا مستمرين واياكم في حلقتنا من برنامج ما وراء الحدث، ولا زال الحديث يدور حول ما ابدى منه قلقا من قبل مسؤولي الامن الباكستانيين من داعش خراسان، والتي تتخذ من مناطق شرق باكستان مناطق لتواجدها، وايضا من خلال عدد من الحركات التي اصبحت تدور في هذا الفلك من تاثيرات ارهابيه وسلبية. استكمل الحديث معك دكتور عبد الكريم بخش في هذا الجانب. البعض يرى بأنه من خلال هذه الحركات هي يعني استهدافات كما ذكرت من قبل دول عظمى تجاه عدد من الدول الإقليمية، من خلال الأيديولوجية المستخدمة، من خلال أيديولوجية الدين أو التشدد أو التطرف. كيف ترى هو انغماس عدد من المجتمع الباكستاني في مثل هذه الحركات الإرهابية؟ فأقول بالنسبة للمنظمات هذه، نعم، يعني في باكستان أنا أتوقع أنها غير موجودة، إن كانت موجودة مختفية ليست في الظاهرة، ولكن هي موجودة في المناطق اللي يعني في المنطقة الدول المجاورة لباكستان. ولكن هؤلاء يعني الناس الذين يستعملون في هذه العمليات، فمثل ما ذكرت لكم أنهم يعني يستعملون من قبل بعض الأجهزة العالمية أو الدول الكبرى أو الدول المجاورة لنا. يمكن نعم. أقول غير طالبان، يعني أنهم ما أتوقع أنهم يريدون غير الخير لباكستان، ولكن في دول المجاورة لنا في منطقتنا لا يريدون الأمن والاستقرار في باكستان، فهؤلاء يؤججون الفتنة بين السنة والشيعة ويستعملون هؤلاء نعم لتنفيذ هذه العمليات لزعزعة أمن واستقرار باكستان وزعزعة أمن واستقرار المنطقة نعم كلها. نعم وصلت. وأنا أخاف أن هذه الدول العظمى أو هذه الأجهزة للدول الكبرى، أخاف أنهم لا يعني يوسعون نشاطهم هؤلاء للمنظمات الإرهابية في الدول، مثل ما كان في العراق وفي سوريا وفي اليمن. فنسأل الله العفو والعافية والأمن للبلاد. أعود بالحديث معك دكتور عبد الكريم. معنا دكتور عبد الكريم. طيب دكتور عبد الكريم، مرحبا. نعم، الآن أصبحت هناك مناطق وكأنها هي تقوم بعملية يعني استقطاب مثل يعني هؤلاء الشباب أيا كان الباكستانيين أو الأفغان لانضمامهم لمثل هذه الحركات والتنظيمات الإرهابية. إلى أي درجة ترى بأنه يعني ما زال هناك جهلا بأيديولوجيات هذه الحركات التنظيمية، وكما ذكرت وكما ذكر أيضا ضيوف الكرام بأنه لا وجود أو لا استبعاد بأن تكون هذه الحركات التنظيمية أو التنظيمات الإرهابية بأن تتبع إلى استخبارات دولية؟ إلى أي درجة ترى بأنه يعني فقدان الوعي أو قلة الوعي حول هذا الجانب هو ما يزيد من عدد المنضمين إلى مثل هذه الحركات في كل من باكستان وأفغانستان، وحتى على المستوى الدولي لعدد من التنظيمات الإرهابية المختلفة؟ لا شك أن قلة الوعي وأن الجهل هذا سبب كبير لقبول الذين ينفذون العمليات توجيهات رؤسائهم أو كبارهم، لأنهم جهلة. وأيضا أصلا معتقد التكفيري مبني على الجهل ليس على العلم. نعم. يعني ما في عالم أو طالب علم يكفر المسلمين، ولكن هؤلاء الجهلة يكفرون المسلمين، فلأجل ذلك يروحون ينفذون عمليات حسب ما يسمونهم استشهادية أو تفجيرات، على أساس أنهم يدخلون الجنة ويقتلون هؤلاء اللي يعتبرونهم غير المسلمين، مع أنهم يقتلونهم أو يفجرونهم في المساجد. فهذا لا شك أنه مبني على الجهل.
المطلق من ناحية، ومن الناحية الثانية بالنسبة للمنظمات الإرهابية، لا شك أن أفغانستان كانت فيها منظمات موجودة كلها. يعني لو قلنا أن نقسم الموجودين في أفغانستان إلى ثلاثة أقسام: طالبان والحكومات السابقة، نعم. وغير طالبان اللي هي الدواعش وهذه المنظمات. لما انهزمت الدول الكبرى أو أمريكا وخرجت، طبعا طالبان استلمت الحكم ونظفت كثير من المناطق من الدواعش، ولكن لا زالوا الدواعش موجودين في بعض المناطق. وأيضا يعني يؤيدهم بعض الدول أو تدعمهم بعض الدول التي يعني مثل أمريكا مثلا انهزمت. هل أمريكا تقبل الهزيمة على يد أفغانستان وتخرج وأنها مهزومة؟ هي تحاول أن عدم الاستقرار في أفغانستان، بأن حكومة طالبان لا تستقر. نعم. وأيضا مثل ما ذكر بعض إخواني، إيران دولة تعرفون، يعني دولة تنتمي إلى الشيعة، دولة شيعية لا تريد بجانبها تكون دولة قوية سنية إسلامية، لا تقبل هذا الشيء. فطبعا يعني هي أيضا تجتهد وتسوي مؤامرات في هذه الدول وفي المناطق حتى يعني لا يصير لهم الاستقرار في المنطقة، ولا تصير دولة قوية بجانب إيران، دولة سنية، دولة طالبان. هذا نعم. الذي أرى. نعم، جميل جدا. طيب دكتور عبد نعم، الكريم. مرحبا. نعم. الآن أصبحت هناك مناطق وكأنها هي تقوم بعملية يعني استقطاب مثل يعني هؤلاء الشباب أيا كان الباكستانيين أو الأفغان لانضمامهم لمثل هذه الحركات والتنظيمات الإرهابية. إلى أي درجة ترى بأنه يعني ما زال هناك جهلا بأيديولوجيات هذه الحركات التنظيمية، وكما ذكرت وكما ذكر أيضا ضيوف الكرام بأنه لا وجود أو لا استبعاد بأن تكون هذه الحركات التنظيمية أو التنظيمات الإرهابية بأن تتبع إلى استخبارات دولية؟ إلى أي درجة ترى بأنه يعني فقدان الوعي أو قلة الوعي حول هذا الجانب هو ما يزيد من عدد المنضمين إلى مثل هذه الحركات في كل من باكستان وأفغانستان، وحتى على المستوى الدولي لعدد من التنظيمات الإرهابية المختلفة؟ لا شك أن قلة الوعي وأن الجهل هذا سبب كبير لقبول الذين ينفذون العمليات توجيهات رؤسائهم أو كبارهم، لأنهم جهلة. وأيضا أصلا معتقد التكفيري مبني على الجهل ليس على العلم. نعم. يعني ما في عالم أو طالب علم يكفر المسلمين، ولكن هؤلاء الجهلة يكفرون المسلمين، فلأجل ذلك يروحون ينفذون عمليات حسب ما يسمونهم استشهادية أو تفجيرات، على أساس أنهم يدخلون الجنة ويقتلون هؤلاء اللي يعتبرونهم غير المسلمين، مع أنهم يقتلونهم أو يفجرونهم في المساجد. فهذا لا شك أنه مبني على الجهل المطلق من ناحية، ومن الناحية الثانية بالنسبة للمنظمات الإرهابية، لا شك أن أفغانستان كانت فيها منظمات موجودة كلها. يعني لو قلنا أن نقسم الموجودين في أفغانستان إلى ثلاثة أقسام: طالبان والحكومات السابقة، نعم. وغير طالبان اللي هي الدواعش وهذه المنظمات. لما انهزمت الدول الكبرى أو أمريكا وخرجت، طبعا طالبان استلمت الحكم ونظفت كثير من المناطق من الدواعش، ولكن لا زالوا الدواعش موجودين في بعض المناطق. وأيضا يعني يؤيدهم بعض الدول أو تدعمهم بعض الدول التي يعني مثل أمريكا مثلا انهزمت. هل أمريكا تقبل الهزيمة على يد أفغانستان وتخرج وأنها مهزومة؟ هي تحاول
أن عدم الاستقرار في أفغانستان، بأن حكومة طالبان لا تستقر. نعم. وأيضا مثل ما ذكر بعض إخواني، إيران دولة تعرفون، يعني دولة تنتمي إلى الشيعة، دولة شيعية لا تريد بجانبها تكون دولة قوية سنية إسلامية، لا تقبل هذا الشيء. فطبعا يعني هي أيضا تجتهد وتسوي مؤامرات في هذه الدول وفي المناطق حتى يعني لا يصير لهم الاستقرار في المنطقة، ولا تصير دولة قوية بجانب إيران، دولة سنية، دولة طالبان. هذا نعم. الذي أراه. نعم، جميل جدا.